اي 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 دراري، واش دير بحال ما هكا ولا مرة مرة؟ بلاش نعيط لك على المرابط، هو اللي غيتفاهم معاك. مرابط اش انت؟ انا راه اول ديربي ليا. اهلا زياش مرابط، واش ديربي ديما بحال هكا؟ وقالوا خير الامور اوسطها، كيخرج مرة مرة شي عدو، ولكن راه ويلي ويلي واعر. وانت راه ما كاينه التقاتيله زياش، راه ما كاينه طوع وكيجيني لا جمهور واعر. تفرجت فيه ماتش كامل، لا رجاء لا وداد، top movie ياك مرضي. وحنا كيجيناك في اللعب واللعب، اش حنا اش غنديرو؟ شحال جابنا هنا حتى حنا نتفوطلو معاكم ياك مرابط. الشهر الاول يشد فيك وجه البطولة زياش، عاكون هاني. شو كيتفوطلنا حنا وركب في المرابط. شد اللعبة صاحبي درتو معاه انت، فين هو اللعب كاينين؟ اسمع لينا زياش، يلاه تبدا تبوطولا معانا. نتوما عندكم طيح كثر من النايت، وانتوما صاحبي عا كطوعوا في ديك الجلدة. ويلا زياش، هاي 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 تشت المونديال ديال روسيا كامل مجموع هنايا. واش زياش بخير؟ بانون ياك؟ حقا قطر بيلانتي بيلانتي السكر ماركيتو كاع ما تعقل عليا. ومرحبا بك في البطونه، الله حفظك. وشوف راه واخا الرجاء الوداد حنا راه خوت، لا عارف والله كيف الرجاء كيف الوداد، ولكن الجمهور بوخ. وانت راه عندنا احسن جمهور في العالم، اخا سعد التاليته تفيق معانا، فكرتيني حقا. والتاليته ها انا لا انا وانت صاحبي ابداعية تلاش في المدرجات وانت ناعس. شكون قال لك انا ناعس؟ لا انا ما ناعس، انا راه ما علمونيش وغفلوني. والمهم سلم لينا على المعلق، قول لهم المغاربة كاع راضيين عليك. بانون يلاه صاحبي راه الدراري كاع كيتسناو، ترى البطولة غتزهق كيفاش زعما. والوداد جابت مرابط، دابا جابت حبه مشمش، حتى حنا شكون غنجيبو؟ شكون؟ عواقيله بودنجال بوفال والتعرض. دخلنا على قبل اصاحبي. دابا راه غادي على خطه الدوري السعودي.